بس لازم يروح بثمن، وهالثمن فلوس، والفلوس هسه عندنا هنا. معقولة يما تستغلونا واحنا صغار؟ قلنا ما يخالف. علمتونا الجدية هم قلنا ما يخالف. لا علمتونا صنعة، لا علمتونا مهنة بها حظ. وهذا بيتنا الحمد لله والشكر ما ناقصه شيء، بس الزود والفخر المن الخالي. وهسه تريدون تذبون ابنكم بالتهلكة على مود ترس البطن والفلوس؟ ليش يما ليش؟ اي مو هذا جرجس اخويا وابنك. ها، وجرجس منو رباه يما؟ منو رباه نهله؟ رباه شرهان 24 ساعة مقابل المنكر وقاعد. أنا ايش ترديني أسوي وحدي؟ شنو اللي أقدر أسويه؟ أنا أخاف ربي وما أقدر أطلع عن الطريق، ولا أقبلها لا ديني ولا ضميري أخلي بناتي طلعن عن الطريق. جبناها ضيم بضيم، وهاي تاليتها هذا الحال. وش فادنا ضيمكم؟ الحمد لله والشكر. أشو جبناها فقر بفقر.